اهلا وسهلا فيكم اعزائي المشاهدين بحلقة جديدة من عشوف رمضان احلى، وكمان هالبرنامج اللي بقدم لكم جوائز اذا بتجاوبوا على الاسئلة اللي احنا بنقدم لكم اياها صح. طبعا الاسئلة في مجال الدين كما ذكر في سورة الروم، فاقم وجهك للدين حنيفا. راح ترافقوني انا بين الناس بقلب عرعره اليوم، راح اسال الاسئلة ونشوف مين راح يربح معنا ومين راح يخسر. يلا وان شاء الله بتقضوا معنا اسعد الاوقات. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. نتعرف عليك. مروان عمور بن عارف. مروان، بدي اسالك اسئلة، بتجاوب صح على السؤال تاخذ هديه، وبنكمل السؤال الثاني برضه هديه اذا صح. اول سؤال بيقول كالاتي: من هو الصحابي الجليل الذي نصر الله به الاسلام؟ عمر بن الخطاب. متاكد؟ ايوه. اجابه سليمة، مزبوط. نقي واحدة من هون المغلفات، طلع لك جائزة، ايش ما بيطلع لك مبروك عليك. نفتحها؟ افتحها طبعا. صندوق مشروب من جود، جيبوا له صندوق مشروب من جود. أو. اذا بجاوب صح تاخذ كمان جائزة. من هو الصحابي الذي لقب بداهيه العرب؟ عمرو بن العاص. متأكد؟ ايوه. 100% مزبوط. طيب كمان جائزة. افتح. مستاهلين. افتح. نظارة هدية من اوبتنايس. اوه. السؤال الثالث إذا بتجاوب عليه صح بتاخذ كمان جائزة. خلص الناس. جرب. ما هو عدد الأشهر الحرام؟ الأشهر الحرام 4. بدك ترد عليه؟ 4. 4 مزبوط. وهي كمان جائزة، حتى تشوف شو بيطلع لك. الله أكبر. جائزة من Mobile Store كمان، صار في معك من اوبتنايز جائزة، من Mobile Store جائزة، ومن مشروبات جود جائزة. رمضان كريم. رمضان كريم. مبروك عليك. تسلموا يعني. ناولوه. ناولونا. السلام عليكم. تعرف عليك. سؤالك كالآتي: من هو كليم الله؟ موسى عليه السلام. متأكد؟ 100% مزبوط. اختار لك هدية من هون. افتح. نظارات هدية من اوبتنايس. مبروكات عليك. إذا بجاوب على السؤال الثاني صح كمان بتاخذ كمان هدية. من هو قائد أول غزوة بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قائد أول غزوة؟ أيوه. خالد بن الوليد. لا، بعطيك كمان احتمال. أبو بكر؟ لا، آخر احتمال. عمرو بن العاص؟ لا. مبروك عليك النظارات من اوبتنايس، رمضان كريم. هلا بيك حبيبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مين معي؟ هلا بالهيدا. هلا. سؤالك كالآتي: من هو قائد أول غزوة بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ عليه الصلاة والسلام أسامة بن زيد. أسامة بن زيد، إجابة مضبوطة. تفضل نقي لي هون جائزة من الجوائز. افتح. صندوق مشروبات من جود، مبروك عليك. إذا بتجاوب على السؤال الثاني صح بتاخذ كمان جائزة. كم عدد الدول العربية؟ كم عدد الدول العربية؟ كم عدد الدول العربية؟ 27. وكان مدلونا. فكر، حاول. يا 27 يا 28. 28. لا، بعطيك كمان احتمال. 28 بقول لك. لا، غيره. طب انزل لتحت. 21. لا، آخر احتمال بعطيك إياه، بقول لك قربت. ها كيف محسني معك؟ 20. لا، 22. رمضان كريم. السلام عليكم. عليكم السلام. نتعرف عليك. خليل سيف عارم. هلا خليل. خليل، سؤالك كالآتي: كم هو عدد الدول العربية؟ 22 23. لا، ما هو قرر. 22. مزبوط. 22. جائزة بيطلع لك، نقي واحدة من هدول. افتح افتح. بيطلع لك صندوق مشروبات من جود، وإذا بتجاوب على السؤال الثاني صحيح تاخذ كمان جائزة. من هو خليل الله؟ سيدنا إبراهيم. سيدنا إبراهيم، وهي الجائزة الثانية. افتح شوف شو هي. نظارات من اوبتنايس، مبروكات عليك جائزتين من جود ومن اوبتنايس. رمضان كريم. شكرا. مبروك. السلام عليكم. السلام. نتعرف عليك. وليد محمد أبو سلمة. وليد، سؤالك هيك: من هو النبي الذي لين الله له الحديد؟ سيدنا داوود عليه السلام. 100%. نقي واحدة من المغلفات هون تربح جائزة. افتح. نظارة من اوبتي نايس. إذا بتجاوب على السؤال الثاني صح تاخذ كمان هدية، ماشي؟ من أحب رجلين إلى الله تعالى من هذين الرجلين، عمر بن الخطاب وعمر بن هاشم؟ هشام، sorry، عمر بن هشام. نعم. عمر بن الخطاب. من غير ما تعرف آخر السؤال صرت عارف الجواب، كيف؟ وأحب رجلين. خلص مزبوط، أحب رجل الله. هاي الجائزة الثانية، تفضل افتح بس شوف لي شو أخذت. مشروب جود، صندوق مشروب جود. رمضان كريم. السلام عليكم، نتعرف عليك. أحمد، سؤالك هيك: من هو الصحابي المستجاب الدعاء؟ عمر بن أبو وقاص. وبن أبو وقاص، بس ما اسموش عمر. أنت يعني عارف سعد. سعد؟ سعد بن أبو وقاص. 100% مظبوط، مبروك عليك جائزة. تفضل نقي هون واحد. شوف ايش طلع لك، نظارة من اوبتي نايس، مبروك عليك. السؤال الثاني إذا بجاوب عليه صح بتاخذ كمان جائزة. معي؟ حاضر؟ ما هي السورة التي تسمى سورة المنافقين؟ توبة. سورة التوبة، متأكد؟ مظبوط، مبروك عليك كمان جائزة. افتح شوف شو هي. صندوق مشروبات من جود، مبروك عليك ورمضان كريم. السلام عليكم. وعليكم السلام. نتعرف عليك. عمر بدران، عين السهلة. عمر، سؤالك كالآتي: كم عدد السور التي افتتحت بثلاث أحرف؟ في خيارات؟ ما هو إذا مش عارف أو بتعرف بالتقريب قول لي، بعطيك 3 مرات تجاوب، إذا طلع معك جواب صح مبروك عليك الهدية. 20؟ لا. أقل ولا؟ أقل. 15؟ لا، آخر واحد، أقل، آخر جواب. 12. 13. رمضان كريم. علينا وعليك. حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعرف عليك؟ أحمد محمد من عين السهلة. طيب، سؤالك كالآتي: كم عدد السور التي افتتحت بثلاث أحرف؟ 13. متأكد؟ وكيف تعرف؟ بعرف. تعرف؟ تعلمت. تعلمت. مبروك عليك أول جائزة، نقي وحدة. افتح. صندوق مشروبات من جود، هاي أول جائزة بتربحها معنا. السؤال الثاني إذا بتجاوب عليه صح بتاخذ كمان جائزة. كم عدد المواضع التي أقسم الله بنفسه في القرآن؟ 7. هاي دارس منيح. مبروك عليك كمان جائزة، افتح وشوف. لا فضحل. حلو، إلى الأمام إن شاء الله، موفق يا رب. نظارة من اوبتي نايس، مبروك عليك، رمضان كريم. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعرف عليك. هلا بيك. منير مسعود عرعرة. منير، سؤالك: من الذي اهتز لموته عرش الرحمن؟ سعد بن معاذ. مزبوط. مبروك عليك جائزة. تفضل نقي واحد من هدول المغلفات، شوف ايش بيطلع معك. صندوق مشروبات من جود، هذا أول جائزة بتحصل عليها معنا. بتكمل معك السؤال الثاني، إذا بتجاوب صح بتاخذ كمان جائزة. ماشي؟ ماشي؟ من هو النجاشي؟ هذا السؤال الثاني، وإذا بتجاوب صح بتاخذ جائزة. اسمع، أخذت سؤال، مبروك عليك، رمضان كريم. خلاص. مبروك عليك الهدية. هاي كثير. آخر احتمال بعطيك إياه، بقول لك قربت، ها؟ كيف محسني معك؟ لا، 22. رمضان كريم. كمان صار في معك من اوبتنايز جائزة، من موبايل ستور جائزة، ومن مشروبات جود جائزة. رمضان كريم. رمضان كريم. مبروك عليك. نولوه. نولونا. عيد. لا ايوه انت تحط لي شو بس بهدلني. جو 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 جو، ما عملنا، ما حدا عمل stop صح؟ اهلا وسهلا فيكم اعزائي المشاهدين بحلقة جديدة من عشوف رمضان احلى.